بغيتو تحضروا شي حاجة صحية لوليداتكم وكتفيدهم في الصباح، حضروا لهم هذا البانكيك بالشوفان اللي كيجي رائع بزاف وصحي. ما كياخذش نهائيا الوقت. تحضروا لهم وديروا لهم في ال lunch box ديالهم، كيجيو رائعين بزاف وراه غادي ياكلوهم لانهم كيجيو خطيرين في المذاق وساهلين، والاهم من هادشي كما قلت لكم صحيين. فقط تبعوا الطريقة وغينجح معكم من اول مره. ناخذ خلاط كهربائي كنوضع فيه هنا بنانه، وكندير غرفيه ديال الشوفان، sachet ديال ال vanille، وكاس ونص ديال الحليب، 250 مليلتر ديال الحليب، ومعلقة صغيرة ديال خميره الحلويات اي baking powder. صافي، كنطحن كلشي مزيان حتى كنحصل على هذا الخليط. كنبدا نطيبو مباشره. كنجيب مقلة اللي كنسخنها شوية على نار متوسطه، ما تجهدوش البوطه باش ما يتحرقش معاكم، وكنبدا نطيب في البانكيك ديالي. كما كتشوفوا معايا كيبقاو يبانوا لنا هذوك الفقاعات. كنقلبوا البانكيك، ما كتخليوش حتى كيتحرق لكم من التحت، ضروري. صافي.